نيكول، ايديك وسخين. ما بيأثر، بطني بطني. شايف يا علي، ما قلت لك لازم تغسل ايديك قبل الاكل وبعده حتى ما تمرض. ماما ماما، سني عم بوجعني. أنا ما قلت لك يا ماما لازم تنظفي أسنانك يوميا قبل الأكل وبعده؟ شوفي يا اختي اسناني شو حلوين، انا بفرشيهن 3 مرات باليوم. بس يا علي يا ماما لازم تسكر الحنفية انت عم بتفرشي أسنانك حتى ما تهدر المي. يا شعرك شو حلو مثل الحرير، شو بتعملي له؟ أنا بحمم شعري كل يوم، مشطه وبربطه حتى ما يأمل. كيف بحافظ على شعري حتى يصير حلو مثل شعرك؟ إذا غسلتي شعرك كل يوم واهتميتي فيه بيصير حلو كتير، ولو الأمل فيه شامبو ومشط خاص نستعمله كل يوم.